عملائنا الكرام في المملكة العربية السعودية، جمهورية مصر العربية، النهارده جاي أقول إن باقي معانا مكان واحد فقط لا غير في رحلة ألمانيا لحضور المعرض الدولي للتجارة والصناعة Ambiente Fair، واللي هيكون معانا إن شاء الله في نفس الطيارة ونفس الفندق الخاص ب Skyline في فرانكفورت فريدريشسدورف. بعد انتهاء معرض ال Ambiente Fair، يا ريت نركز مع بعض في المعارض في المانيا. هي كلها معارض دولية بدعوة رسمية من ادارة المعارض الدولية في المانيا، وطبعا بالتالي احنا ما بنحتاجش نهائيا لا لسجل تجاري ولا بطاقة ضريبيه، لان هذه دعوات رسمية من ادارة المعارض الدولية في المانيا. يا ريت الكل يركز معايا في نشاط المعرض علشان يتناسب مع نشاطه، وبالتالي نتغلب على اعتراض السفارة بالنسبة لعدم توافق النشاط المعرض مع أنشطة المقدم للطلب. في عندنا بعد معرض ال Ambiente Fair في المعرض الدولي للسياحة، كمان المعرض الدولي لصناعة اللحوم والمواد الغذائية، المعرض الدولي للأدوات الصحية والتكييفات المركزية، المعرض الدولي لتجهيزات المسارح والقاعات ومعدات الصوت. كل هذه المعارض في سفارة ألمانيا، وزي ما قلنا كلها بدعوات رسمية، ومهم جدا ان احنا نتصل من الآن ونحجز، لأن الأماكن محدودة جدا ولازم يكون التصرف سريع جدا علشان نلحق ونطلع مع بعض إن شاء الله كل المعارض الدولية في ألمانيا. كمان في نقطة مهمة جدا، حاليا فرصة ممتازة جدا علشان نقدم في سفارة أمريكا وناخد تأشيرة أمريكا لمدة 5 سنين. وعلشان تاخد ان شاء الله تاشيرة امريكا مفيش قدامك الا طريق واحد فقط لا غير، هو انك انت تتصل ب Skyline علشان يقولوا لك تقدم ازاي في السفارة الامريكية.